قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء. سنابل خير تجمعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل صدقة سقي الماء. برسته صدقة جارية مقدم عن روح المرحوم الحاج محمد محمود نجار رحمه الله، وعن روح المرحومة الحاجة لبيبة محمود نجار رحمه الله، وعن روح المرحومة فاطمة محمود نصار رحمه الله. اللهم أسقه من نهر الكوثر ومن يد سيدنا محمد الطاهرة شرب لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم تقبل هذا البئر من طرف صاحبه. اللهم اجعله نجاة من النار. اللهم نزل عليه نورا من نوره. اللهم نزل عليه نورا من نوره. اللهم تقبل تبرعاته وصدقاته. اللهم اسقنا جميعا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اللهم تقبل يا رب العالمين.